الله يتقبل السي الحاج. امين يا ربي امين. حتى قول لي يا سي بوشعيب، اش داك الفقيه اليوم طوال في دوك الركعات ديال التراويح، اجبدهم تتخافني ودلهم. التنال الشيطان السي الحاج، راهم فيهم الاجر. الاجر هو مجبد امك تقرب سحورو، وانا راه فيا الجوع ما نوصل لدار تيأذن. حتى سكتنا بوا الحاج تا ديما مضاربة مع كرشك. يلا يلا نمشيو نريحو شوية في القهوة ديال بو علي، واخا ديك الطريق ولاو كيقولوا كيخرجوا فيها الجنون ولا ما عرفت شنو كيخرج لهم تماك. الجنون ونمشيو وحدنا ولا شنو؟ حتى مالك خفتيو؟ يلا يلا راه غاديين معنا الناس تا هما، نمشيو نقصروا شوية الكارطه نريحوا شوية ونرجعوا. نخاف حتى مالك مريضو، حتى راه الجنون اللي شافوني هربوا، راه قلبي من الحجر. لا لا باينة، انت ذاك النهار عن مش نقز من الطارو ديال الزبل هربتي. حتى لا لا راه داك ولد الحرام كان خارج وجهه في واحد الميكا موسخه ديال الزبل وخرج وجهه كله موسخ وما يتحامش ليا مش. وزيدون انا مشيت عا كنجري للدار، بغيت نجيب واحد المدرو ونرجع ليه. اي اي باينة كنتي باغا ترجع ليه، وانت الجريه ديالك كنتي كطير، رجلك كانوا كيضربوا لك في ظهرك. ما علينا، يلا يلا نمشيو ندوزو على الدراري ونمشيو نريحو شوية في القهوة نلعبو الكارطه. انا الا سعفتيني امشيو لداك الكهف اللي كاين فوق الغابة الفوق، تماك نشعلو عويف ياو ونقصرو راه البرد هذا، وتماك نلعبو الكارطه ونضحكو شوية ونرجعو. هكا هذا plan، انا نعيطو للدراري نقولوها لهم وندوزو عليهم ونمشيو. واخا كيف ما قلت لك في الاول ديك الطريق قال لك واقيلا كتخرج في هذيك بغلات القبور وطريق راه خايبة. حتى يلا عيط للدراري راه غادي معكم السبع. واكوان واعر هذا، تا شكون يطيع عليكم هاد الفكرة هاد؟ والصراحة الحاج بشعيب هو اللي طيح لي هاد الفكرة هادي. في الاول قلت ليه نمشيو حنا للقهوة ديال بو علي، وهو قال لي نجيو لهنايا، وبصراحة هاد البلاصة عجباتني تا انا. ايوا الشي، ايوا قلت لك باللي غتعجبكم هاد البلاصة هادي. ايوا المرة الجاية منين نقول لك شي حاجة ما تبقاش تعاكس معايا، ودير داكشي اللي كنقول لك. في كل صراحة يا حاج مكان جد جد حلو وعجبني عن جد. وبشايب انوض نوض زيدنا شي عويدات، راه هاد العافية راه بحال قربات طفى. يا ما عرفت شكون اللي كيسولني في هاد الوقيته، غنشوف. والو السلام عليكم، اش كاين؟ يا شك تعطلتي، يا فين صاد بالسلامة؟ انا مع الدراري بغا نقصر شوية الكارطه وديك الساعة نعقب نجي للدار. كيفاش؟ واش وقت الكارطه دابا؟ دابا تكون عندي في الدار. وعطاهم الله يهديك، شوية ونجي للدار. خلي دابا مازال مقصرين شوية مع الدراري هنا وشاعلين عويفه ومريحين. صبر شوية ونجي. شوف انا بلا ما تبقى تقول لي ديك الهضرة، دابا هي غتجي للدار، هي غتجي، ما نبقاش نعاود الهضرة بزاف. وعلاش؟ ياك ما وقع شي حاجة؟ لا لا ما وقع والو، غير اجي لدارك الليل هذا. ايوا صافي، خلي شوية نريحو شوية ونجي. عشك بحال بداو يخرجوا رجلك من الشواري، يا والله ما تجي دابا، يا حتى ندير لك داكشي اللي درت لك المرة اللي فاتت. يلاه دابا هي دابا تكون في الدار، انا غنقطع لك دابا، ومن ورا ما نقطع لك تكون هنايا. قطعت. مالك ابو الحاج، ياك ما كاين باس؟ والو، راه طامو صونات ليا وقالت لي ضروري خاصني نمشي دابا، وما عرفت واقيلا ياك ما وقع شي حاجة في الدار. ايوا صافي، لا عيطات لك مراتك هي الاولى، سير شوف شنو بغات، حنا مازال غنريحو شوية هنا وعاد غنجيو. الدراري. عافاكم يلا ما نمشيو بحالتنا حتى المرة اخرى ونعاودو نعقو هنا. انت مالك خفتي ولا؟ ياك قبيلة قلت لي باللي الجنون تيخافوا منك. ايوا صافي عاسير، حنا مازال نريحوا شوية عنا. نخاف؟ لا لا ما خايفش انا، ما كنخافش انا. لا حيت هاد الطريق مولفين كنديرها مجموعين، كنمشيو مجموعين ونجيو مجموعين فيها، ما عمر شي واحد فينا ما مشى فيها بوحدو، داكشي علاش. ايوا صافي، الا بغيتي تجلس معانا جلس، الا بغيتي تمشي صافي سير، حنا بعدا راه ما غاديينش دابا. والدراري عافاكم لما يلاه معايا، راه الا ما مشيتش غنلقى طامود وزاد الزكرو مع الباب ونبات على برا. اخفتي من مراتك ابو الحاج. صافي حنا ما غاديينش، الا بغيتي تجلس معنا كيف ما قال بوشعيب جلس، ما بغيتيش الطريق قدامك سير، مالك مناش غتخاف. وياكو الدراري ياكو، صافي هذه هي الكلمة الاخرى ديالكم. والحاج حتى مالك تقدوكا وخايف تمشي بوحدك. والمهم حنا راه كما قلنا لك حنا ما غاديينش، حنا يلا جينا هاو باش نرجعو دابا نيتو. والمهم حنا راه باقيين جالسين، صافي سير حتى المرة اخرى ونمشيو معاك بكري. وياك والدراري ياك، وعقلوا فيها، الله ينعل اللي باقي يجي معاكم. وصافي انا غادي نمشي كاع، شغادي يطرا؟ كتسحبوني كنخافو، راه بغينا زعما نمشيو موانسينو ولا ما نمشي بوحدي في هاد الليل. وزيدون انا ما عندي مناش نخاف، الجنون براتهم تيخافوا مني انا. يلا تهلاو. بسم الله الرحمن الرحيم. اوي اش هذا الصوت ديال السلسلة وتابعين الكلاب؟ العجب هذا. هادي واقيلا اللي يكون شي حمار ولا شي بغلة طلقات وبقات جرة السلسلة وتابعين الكلاب. الله ينعلك الشيطان حرامي. نكمل طريقي دابا. هو حي هادشي عاد مازال جاي جهتي هنايا. او بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. حتى شكون تم؟ اوي المخلوق هذا. حتى شكون تم؟ حتى شكون انت؟ أنا بغلات القبور وجيت اليوم تنقلب على شي واحد ولقيتك انت، اليوم غادي نديك، قلت لك غنديك، يا صافي غادي نديك. ولا ما ديني، اش غديري بيا؟ راني مولا وليداتو وعندي الوليدات والمدام كتسنعني وعافاك عافاك لما ما خليني نمشي. قلت لي غنديك يا غنديك، أنا في الجوع وغنديك وغنديك البلاصي في المقبرة. وجد راسك وعافاك لما ما خليني نمشي بحالي. أنا ما فيها ما تاكل فيها العدومة، أنا راجل شيباني. عافاك لما أجي عندي ولا نجي عندك أنا، وبلا ما تحاول تهرب حيت غادي نشدك، غادي نشدك وما غاديش تفلت مني في هاد الغابة هادي. وي لا لا حصلت اليوم. وكي غندير نتفك من البغلات القبور. اوي واش نهرب غتشدني. طاع عليا واحد البلان، غادي نطلع لها في الشجرة احسن، ما غاديش تتبعني. يا تا مالك جاي كتنهج وجاي كتجري؟ مالهم مجرين عليك؟ وجي بشوية وتاكل عرقان. يا سيري يا طامو، الله ياخذ فيك الحق، كنتي غتخرج عليا اليوم وتهناي مني. ومالي انا اش درت لك؟ راك انت اللي غادي كطوطح في هاد الليالي هادو، ماك على الاقل يقولها ليا وعلمني، وانت غادي ما عرفت فين. يا فين غادي؟ يا والله ما تسدي داك الدلقوش، يا حتى نهرسو لك الليلة بقوة الخلعة اللي فيها باغا شاده فيها. والله تبعك هالبلا يا بنت الهم، الناس مجوجين مراو وانا مجوج بغلاط القبور. ومالك جيتك؟ انا مزيناتي، راه انت اللي رديتيني هكا. والله الا سبحان الله العظيم، بغلاط القبور كيف غتشدني في الغابة وجيت للدار لقيت بغلاط القبور فرا. ومالك اش واقع لك؟ عاود لي مالك. تعال جلس هنا حدايا وعاود لي شنو طرا. يلا عاود لي مالك، اش دخلتي عرقان وكاك وكتنهاج، مالك شنو كاين؟ يلا عاود لي. انت ديما طريقك كحلة، قلت لك خليني تنجي مع الدراري وتبقي عليا جي ما جي، انا جيت شوية وما كنتي غتهناي مني. وكيفاش مالك شنو وقع لك؟ عيطت ليا وبقيت لاصقه باش نجي، وقلت للدراري يلا وما بغاوش، ايوا وانا نجي بوحدي. وملي وصلت لديك الغابة ديال سيدي بوعلي، هي تخرج ليا واحد بغلاط القبور. سبحان الله، انت ولابسه داك اللبس. ايوا وقالت لك حقا ما حقا بغات تاكلني، وقلت لها هاي هات هاي هات، واقيلا لا ما عرفتيش مع من تلاقيتي اليوم. ايوا وفين تليتيها معاها؟ خرجت فيها عيني وقلت لها لا مسميك مرا قربي ليا، يا علي قاب على اليمين تنبرضك. ايوا وهي تخاف وهربات. ايوا ومن بعد شنو درتي؟ واخا ما بان لي والو من هاد الهضرة اللي كتقول، من دوك الحوايج اللي مسرسط وكاك بحال الدري صغير. غفلتو وانا نتعلق في واحد الشجرة، وبقيت تماك وبقيت كنتسناها تا مشات، وعاد وانا نهبط وجيت في حالي.